ما كاش كيفاه الحريره بلا بوراك، لازم البوراك يكون حاضر مع الحريره. واليوم جبت لكم الوصفة تاع البوراك مع ست الحبايب، يجيكم مقرمش من برا وطري ومفرمش من الداخل، يقطن بالبنه، يجي مفرمش وبنين، البنه تتكلم، الصورة تعبر عن نفسها. ما تنسانيش ب j'aime و abonner. ويراه نبداو في الوصفة نتاعنا. هنايا من جهة كنت نقيت حبه تاع بصل سكرفجتها كيما راكم تشوفوا. نتوما لا عندكم بصله كبيرة نديري وحده، ما عندكمش ديروا زوج متوسطين. هنايا بعد البصله تاعي كيما تشوفوا زدت لها الملح، رشه تاع الملح والزيت، وخليتها تتكرمل على جهة. في جهة واحدة اخرى اللي كنت غليت البطاطا وصفيتها مليح ومرستها مع مغرف صغيرة نتاع المارغرين. تمرسوها مليح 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 حتى تولي لكم البطاطا تاعكم lisse، ما تبقى فيها ولا حبيبات كيما تشوفوا. هنايا بعد ما كملت انايا البطاطا نتاعي ومرستها غاية، غادي نبدو نزيدو عليها الزيتون اللي كنت قطعتها مليح مليح. هنايا بصله اللي كنا كرملناها من قبل كيما كنتو تشوفوا. ومن بعد كي نزيدو اللحم اللي كنت رميته في الحريره، قلعته وفتته، نص مغرف صغيرة نتاع الهريسه، فلفل اسود، الملح والكيري تاع الدجاج. هذا ما كان. ندخلو كامل المقادير كيما كنتو تشوفوا حتى ينسجموا لي في رحبه. ومن بعد كي نزيدو عليهم fromage tartiné ولا فرماج المربعات تاعنا راهي واجدة نتاع البورك. هنا في جهة روحو نقطعوا الديول تاعنا ونبداو نشكلو في البوراك. كما تعرفوا تشكلوا البوراك كي السيجار. هنايا درت انا الحشوه نتاعي وزدت في الوسط الفجم القطع، تنجمي تستغني عليه parce que الحشوه تاعنا راهي كلها فرماج. هنايا انا نكمل نشكل البوراكات نتاوعي كيما راكم تشوفوا، راكم كامل تعرفوا تشكلوا البوراك. هنايا بعد ما وجدت انا الديول نتاعي غادي نبدا نقلي فيه بالحبه. شوارع الزيت تاعكم ديروه على نار متوسطه والزيت يكون شوية حامي. هنا نبدو نقلو في البوراكات نتاعنا لهم بالحبه، ما تكتروش بزاف المقله. اللون الذهبي نتاعهم نقلعهم ونديرهم في ال papier cuisson ولا ديروهم في الكسكاس وخليهم يشربوا ولا حريره ولا une soupe. جا بنين بنين بزاف. شوفوا انا ما نقدرش نسمعكم القرمشه، كان شوية حس. شوفوا المختصر المفيد جا بنين بزاف. نتمنى تجربوا لي الوصفة وتردوا لي بالخبر. سلام.